بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، تحية لعالم الجزائر وعقدنا العجمة أن تحيا الجزائر. هذه كلمة برك سيدي فريد هذاك من البدلة تاع النساء، مش تاع الجنود، تاع النساء. نديروا له نفكروه، نقولوا له شارل دوغول فاز في أوروبا في الحرب كونتر ألمانيا، حرر فرنسا. والمؤرخين واش قالوا؟ انهزم، il a perdu en Algérie. Parce que pourquoi il a perdu? Parce que les Moujahidines et l'armée algérienne, il était plus fort avec le peuple. Il nous a pas donné l'indépendance sous la cadeau. Il a perdu. Les Austriens, ils كتبوا que De Gaulle, il a gagné en Europe contre les Allemands pour récupérer la France, mais en Algérie, il a perdu dans tous les domaines. وعقدنا العزمة أن تحيا الجزائر. هذا لي كاسي كفريت، وروح تقراها وتلقاها. ونوليو لواحد الخابيت وسي، واحد ما هو دوريجين ماروكان، مروكش، يجبد على الزراعة وعلى الماكلة وكلش. دوك ندير كما ديسكور باش تفهموا لي لالجيري سي لو بلو ريش في الزراعة في العالم. وين يبان المروك؟ احنا افون ميو كو لاميريك. نعطيكم برك، يقول لك نكومونسي لكم بالعقل نفهمكم. Dans le monde, il y a les 4 saisons. Dans le monde, hein, ça veut dire les 4 saisons. Les 4 saisons hindous, ils partagent, il y a 40 milliards d'hectares. في الزراعة هادو في الزراعة. Il y en a 40 millions d'hectares. من les 40 millions d'hectares, l'Algérie عندها 32 millions d'hectares. نمو بيولوجي. Ne s'arrête pas dans l'année. فهمتنو كيفاه؟ عندنا 32 مليون، وفي l'Europe و لو موند لي غاست بقات 8 مليون يبارطاجيوها. باغ اكزومبل فوالا لي 4 سيزون في الجيري كيما قلت لكم. وين تبان انت المروك؟ لا بيولوجي نو ساريت با toute l'année. Donne des fruits contre la moxada, les anti-oxydants. فهمتني كيفاه؟ هادو هما. باغ اكزومبل حنا l'Algérie اللي بلاسي الخط المتوسط في لاتير 35، خط متوسط 35 غرينيتش. l'Algérie جات الوسط تاعها جا في تغنيف. فوالا عندنا دوك لا زون A et B et C et D. بون نبدا لك بالمروك. المروك يقول لك البروفيت دي فرونتيير الجيريان في بركان عندها 150 ميل ديكتار في الأ، في لا زون أ. شوفها حنا عندنا 60 مليون ديكتار. شوف الفرق. شبه متوسط جات مكناس فوالا اللي او بلاطو 60 مليون في الجيري. حنا شفتي الفرق؟ لا ديفيرونس اونتر بيي فوازان. وبعد تجي المحمديه، قنيطره، دار البيضاء، سي بلاس لا زون سي مع اكادير زون دي. سي دي انكلاف. فوالا. ونرجعوا لوروب. البرتغال عندها 500 ميل هكتار لا زون سي. لا فرنسا لا بروفانس عندها 280 ميل هكتار. لإيطاليا عندها 350 ميل هكتار في الأ والبي والسي. هاد هو لي بيلي سميتهم. وين المروك يلحق؟ حنا عندك لي بيي ترياتيك كوم لا غريس اللي روكوني في الزراعة عندها 200 ميل هكتار. Ils sont 50 000 hectares dans tout le pays adriatique. Ça veut dire, فهمتنو، 200 000 hectares عندها zone A, B ou C et D. Ça veut dire A c'est de la bonne zone. L'Algérie c'est عندك غير وهران. الوهران في الزراعة أكبر من يونان من لاكراسا. وهران بركة متجه سي لا زون A 60 مليون ديكتار. لا زون A. شراعة سي لا زون سي
باسكو على الشريعه سي لي او سي كوم بليس تطلع على اوتور بليس تنخفض كيما القطب الشمالي tu vois. بالسكرة لا زون دي 60 مليار 60 مليون ديكتار، فهمتني كيفاه؟ فوالا. يقول لك نهضر دوك على الامريكان، تجي المكسيك كاليفورني سي لا كولافاكانيا في الامريكا اللاتين، بعد تجي المكسيك et tous les pays méditerranéens يتغذى من المناخ الجزائري. يا لا زون A et B et C et D. نروح لكم مع الامريكان باش نفهموا هذاك المغربي هذا اللي يهضر على الزراعه وكلش. لاجيري بريفور عليك في الا وفي لا زون بي ولا زون سي ولا زون دي، اقرا منيح، فهمتني كيفاه؟ ومن بعد يقول لك الجزائر اكبر من الامريكان في الزراعه، 10 فوا ني بلي غران، 10 فوا لا سورفاس نتاع لاجيري في الزراعه. المكسيك عندها 12 مليون. لور دو l'Algérie il est à l'extérieur c'est la terre، هو لور دو l'Algérie. لا دات الجيريان باش نجرب لكم بركه، لا دات الجيريان تروح بوكو الامريكان باسكو سي ان ميديكامون جات في لا زون ا. وعندنا الزيت الزيتون فيه لا بي اش بازيك، سي ان تريتمون، سي دواء. وعندنا التفاح سي لو ميور في لو موند، يا با توكسيك فيه. علاش؟ كي تروح للامريكان المناخ تاع فلوريدا علاه يتباع التفاح 10 دولار الكيلو. يا المروكي يسمع مليح باسكو جا في لا زون ا. فهمتك قدها كاينه اكتار لا زون ا في الامريكان، كاينه 10 مليون. كاين الكيلو نتاع البوم يتباع 10 دولار باسكو جاي من لا زون ا. ونتاع هذا فلوريدا ونتاع كاليفورنيا يتباع الكيلو 2 كيلو 2 دولار، فهمت؟ باسكو جاي من لا زون سي كاليفورنيا، فهمت؟ ويقول لك التفاح الجزائري احسن في العالم. فهمت على الجزائر 32 مليون فيها لا زون ا والبي والسي والدي، فهمتني كيفاه؟ وانت قاعد تهدر على الزراعه نتاعكم وكل، ما تلحقوناش حنا بالعقل برك. علاش دوك الامريكان دخلوا قال لك كي هبطوا للصحراء تول قال لك في البيض وكلش نقلبوها فلوريدا باسكو سي لو ميم مناخ. بصح حنا عندنا المناخ ا فيه 60 مليون متر كاري، وهادو لي زون هادو ا في الجزائر اكبر في العالم، وسا ايتيفيت لي مالادي لي كونسيري تو سا، فهمت؟ هذا فهمتك النقطه باش ما تلحقش تزاير في كلش. ومن بعد هذاك مول البدله تاع النساء نقولوا له نفضوا له بكلمه: الجزائر اخرجت فرنسا بالدم رجالها، والمغرب ادخلت فرنسا بلحم بناتها. فهمتني كيفاه؟ والسلام عليكم والصلاه على وسلم محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا باش فهمتوا لي زالجيريان عندكم ان تري بون بيي، ولي سافون داروا على لي زون هادو لقاو الجيريا عندها 32 مليون دو متر كاري تاع الزراعه، فيها الا والبي والسي والدي، فهمتني؟ فوالا. تهلاو في بلادكم، وعقدنا العزم ان تحيا الجزائر، فاشهدوا فاشهدوا.